سلام بنات، كي دايرين حبوباتي؟ لاباس عليكم؟ اش اخباركم؟ كنتمنى تكونوا كلكم على خير وبخير. اليوم البنات راني دائما الطبيعه، عاوتاني خرجت اليوم للطبيعه ان شاء الله. عرفتي كاين الصهد، عندنا المود ديال الصهد هنا في الطاليان. داكشي علاش والله غير ساكنه غير فواحد الكراج عندي بارد، قدام الباب بارد الحمد لله، الاتساع موجود، الله يرحمكم من الاتساع. ايوا بغيت نصايب هاد الويطه ديال الحوت اللي هي متنوعه من جميع الخضار، كما شفتوا كلشي الخضار كاينه هنا ان شاء الله نشاركها معكم. مرحبا بكم، ها نتوما كلشي الخضار، اي خضره غنديرها في هاد لاطه ديال الحوتات. ثم هنا عندي هاد الكورجيت الصغيوره القرعه، عندي بطاطا حامض، هذه بصله حمراء، هذه مطيشه، عندي خيزو، عندي هنايا الدنجال حتى هو كنديرو، فلفله خضراء او صفراء اللي متوفر عندكم في الدار. انا راه غندير لاطانيس راه مكثره الخضره. ايوا ان شاء الله عندي هذا الحوت، هذا النوع هذا من الحوت، هذا عندي هذا. وعندي البنات ان شاء الله الفليفلات صغيورين اللي هما حارين. هاد الفليفله البنات راه حارانيت ديال باكستان، هما اللي كيستعملوها. انا عز عليا الحار وعز عليا الخضر. هنايا التويمه ديالنا، وهنايا كاين الربيع كما شفتوا مقادير عاديه وصافي. هنايا كاينين التوابل اللي غنستعمل، كاين هنا البزار، كاين الكمون، كاين الفلفله حمراء حاره، كاينه المليحه، وكاين شويه ديال السكينجبير. يعني ما كنكثرش في الحوت، كندير غير شويه ديال السكينجبير. كما شفتوا البنات خضر لاطه متنوعه من جميع الخضار، يعني ماشي غير القرعه وخيزو والدنجال وهذاك الشيء ما كيجيوش غير في كسكسو، راه تيجيو حتى في الحوت كيجيو البنات زوينين، خصوصا اللي عز عليها الخضره راه كيجيو زوينين ان شاء الله. بسم الله على بركه الله. نبداو نديرو العطريه ديالنا. انا واخده قياسي، ما كاين لاش غنبدا كنعبر، انا الحمد لله دايره كلشي القياس ديالي دايره هنايا، كنصوص كلشي هنا الحمد لله. الطبيعه ونهار زوين الحمد لله. الفلفلات نخليهم هنا نحتاجهم من بعد. الثومه ديالنا، شد الربيع صافي، نعصرو حتى الحامض هنايا. انا راه غاسله الحوتات مزيان بالحامض وبالمليح وخليتهم نشفوا مزيان، يعني شبعان نغسل وحيت لهم داك العرق اللي كيكون في الوسط هنا، كيكون واحد العرق حيدته كيبقى شاد له واحد المرورات، تيبقى شاد ريحه زعما شي زوينه، حتى هو غسلته وحيدته. وانا جا كندير لهم هكا الحامض عاوتاني هكا ملي كنبغي نطيبهم. ندير ثاني شويه هنا، عارفين الحوت كيجي فيه الحامض زوين. عندي هنا الميها، هانتوما انا صايبت الخليط ديالي، كنطيب حوتات في الطبيعه وكانني في الغابه. ايوا هانتوما البنات الخليط ديالنا كلشي هكا يتمازج مزيان. زيت العود ما غاديش نديرها دابا، نديرها هي ان شاء الله هي الاخر. تنقاد الخضره ديالي وكلشي عاد باش غنديرها ان شاء الله. انا بسم الله غنبدا كنرقد في هاد الحوتات هما الاولين. هكا هذا راني عندي انا طري محطوط حدا الباب، مغروس حدا الباب طري، كنديرو هكا لداخل في الحوت، وكندير هكا طريفه الحامض حتى هو لداخل في الحوت معاه، كيجي زوين وكينسم مزيان من الدار، كيقطع منه كاع ديك الريحه ديال الزفوريه ديال الحوت كما شفتوا. كندير عاوتاني عريش واحد اخر ها نتوما، وكندير طريف ديال الحامض هكا، وكندير العطريه عطريتين شويه في الراس صافي، وكيبقاو هكا كيبقى داكشي كيطيب فيهم من داخل. لما كيترقدوا مزيان صافي ان شاء الله. دابا ان شاء الله غادي ندوز باش نصيب اللاطه. كما شفتوا اللاطه حتى هي راه حجم كبير، عزيز عليا الحجم كبير البنات كما راكم عارفين. جايبه معايا الفران من المغرب، داك الفران الصغيور وكيصيب اللاطه زوينه. داكشي علاش كنخدم فيه ان شاء الله، كنخبز فيه الخبيزات وكندير فيه حتى الحوت. بسم الله. انا هنايا غندير واحد المطيشه، شوفوا هاد المطيشه تبارك الله قداش، ندير طرونش صغار هي الاولى باش تطلق ليا الماء من التحت هكا، طرونش صغار رقاق. كما قلت لكم البنات راه غير كنبغي نشارك معكم حياتي اليوميه، ما كرهتش نصور لكم كل نهار، ولكن الله يحسن العوان مع الوليدات الصغار والظروف، الله يحسن العوان ما كرهناش نتلاقاو معكم. صافي كنديروا الدنجال حتى هو لتحت، حتى هو كيطلق الماء باش هاد اللاطه ما تحرقش. هكا حتى هو طرونش رقيقه كيجي زوين على فكره البنات. هاد الدنجال في الحوت انا مجرباه شحال مره وكيجي زوين هكا. الا عزيز عليك الدنجال يعني راه يديروا حتى هكا كيجي زوين. راه بنتي هي اللي كتفيلمي ليا الله يرضي عليها، ياك فاطمه الزهراء كاميرا مار ديالي كنفيلمي لك انا صح. الله يصلحك ليا بنيتي.
ولكن راه توصل للمدرسه دير الدروس ديالك اتونسيون. صافي صافي ان شاء الله بنتي. كما كتشوفوا ها نتوما البنات، من بعد غنرش هاد الخضيره اللي درت، غادي نسقيها شويه هكا بديك العطيريه ديالنا. كما كتشوفوا، وغادي ندير شويه ديال زيت العود باش الخضره تجي حتى هي منسمه وتجي حتى هي بنينه. صافي ان شاء الله غادي نكملوا نديروا البصله حتى هي. بصله حمراء زوينه هذه جديده، يلا كي مقلعه من الارض تقريبا شي سيمانه باقا جديده. الله جابتها ليا اختي خدامه مع واحد الفلاح هكا كيفلحوا هاد الشيء طري وزوين عندهم. وها نتوما البنات قبلوا عليا، غير تنبغي نشارك معاكم داكشي اللي كندير يوميا. ها نتوما المهم البنات خليكم معايا، كما قلت لكم غندير هادشي كلشي هاد الخضر. المهم ها نتوما خيزو تا هو غندير ليه هكا رقيق باش يطيب هكا البنات، هكا شريحه رقيقه باش يطيب مع هاد اللاطه بحالو بحال البطاطا ولا بحال الخضر الاخرى. كنبقى هكا مستمره حتى كنكمل الخضيره ديالي كلها. من بعد غندير القريعه حتى هي. كنتمنى تجربوا هاد اللاطه ديال الخضر كتجي زوينه، وكما نتوما عارفين الخضر راها مفيده اكيد، والحوت حتى هو. علاش ما نجمعوش مع الخضر كلهم ونديروهم معاه، كتجي زوينه. هات معنا منيضه كيدير الوان طبيعه طبيعه في هاد اللاطه. هكا شريحه رقيقه باش يطيب. هاد اللاطه بحال ديال المغرب اللي كنصيفطوها للفران هكا. القرعه تاهي كنديروا ليه هكا. هادي راه كورجيت زوينه تاهي طريه جديده كتذوب كطيب وكتلاق الحلاوه ديالها زوينه. هاد كورجيت صغيوره. سمحوا لي البنات غنطول عليكم الفيديو، ولكن بغيت نشارك معكم مراحل تاع هاد اللاطه اللي كنديرها وكتعجبني. هكا فلفله حتى هي، فلفله كنديروها هكا طول. المهم البنات باش ما نطولش عليكم الفيديو حبوباتي، خليكم معايا تابعوا معايا تنكمل ان شاء الله اللاطه ديالي ونرجع معكم. المهم البنات انا قلت لكم في الاول غندير حتى شويه صلصه مطيشه، واحد الكويس صغيور هذيك المريقه هكا اللي شاطت في الاخر. كتشوفوا كتجي هكا خاطره باش نسقيو بها الخضيره باش طيب الخضيره هكا. هاد اللاطه نديرو لها غير هكا، كندير لها شي مره انا غير هكا بلا حوت بلا حتى شي حاجه. كنستف فيها هكا الخضره رقيقه كلها ونسقيها بهاد لاصوص كندخلها الفران وكتجي زوينه كتجي غزاله. وخلاص كترافقها هكا بستيكات ديال الدجاج ولا المهم اللي توفر في الدار. ها نتوما والله غادي نكملوا الفليفله ديالنا. ان شاء الله خليكم معايا. المهم هاد اللاطه شاركتها معكم البنات بكل مراحلها، ما حيدت عليكم حتى حاجه، كلشي قدامكم قدام عويناتكم. ها نتوما الخضيره تشهي ولا ما كتشهيش غير قولوا لي. فليفلات الحارين حتى هما زيدوا هاد الميطشه حتى هما من الفوق. خاصنا شي فران تاع المغرب يا سلام، وتصيفطيها وتسنيها تمشي تيريها تلقايها موجوده. ولكن حتى انا الحمد لله جايباه معايا من المغرب الحمد لله كتخرج زوينه. انا راجل عزيز على هاد اللاطات هكا تاع خصوصا السردين، حماق على السردين.
شويه د الربيع هكا من الفوق. حامض ديالنا حتى هو نديرو شرائح من الفوق. انا دايره الحامض، درت الحامض وسط الخضره صافي. نسقيو بديك المريقه اللي بقات لينا. المريقه من غطيب راه غادا تسرح كلها في هاد الخضيره. ها نتوما البنات، كنتمناها تعجبكم وتجربوها. هي اكيد كتجي زوينه مفيده ديال الخضار، جميع الخضار اكيد غتجي زوينه. شويه زيت العود صافي. ها هي اللاطه ديالنا وجدات البنات. غدا ان شاء الله دابا نغطيها بالالومنيوم وغادا تمشي للفران. حبيبي الفران اللي جايباه من المغرب جاي من المغرب حتى هو مسكين حارق معايا حتى لهنا، كيطيب لي الخبز زوين وهكا. هاد اللاطات خلاص يعني دغيا نص ساعه تكون موجوده. تابعوا معايا البنات، خليكم معايا. ايوا هانتوما البنات، هاد الكويس داتاي تا هوايا الطبيعه. نراجعوه شويه. هانتوما خويزات يلاه كيخرجوا من الفران. دابا واحد صاحبتي تعيط ليا تقول لي علاش ما عيطتيش عليا وانت خارجه على برا مطيبه الخبز واخا نكون لحت الفيديو واحد السيمانه مورا اليوم تقول لي علاش ما عيطتيش عليا. هانتوما البنات الخبيزات كيفاش كيجيو زوينات في الفران هذا تاع البوطه. والله الا غزال الصراحه. وحتى كرفست ملي كنت جايبها في الطريق، ولكن الصراحه زوين نفعني لا في الخبز لا في الحلوى لا في كلشي. الصراحه زوين الفران ديال المغرب. واخا عندي فراران ديال الضو تقريبا 3 اللي عندي حاطهم في الكراج، مي ما تيصايبوش ليا بحال الفران ديال البوطه الصراحه والله. المهم كنهدي لكم هاد الكويس ديال اتاي. مرحبا بكم، خليكم معايا. كما كتشوفوا البنات كويس ديال اتاي راه بان النعناع تاعي. ها نتوما شوفوا النعناع. تنحمق على هاد النعناع ولا الطبيعه والخضار والخضار خضراء والربيع شي حاجه طريه الصراحه والله. شوفوا النعناعات شحال زوينين. كل مره تنوري لكم هاد النعناعات هادو. ها نتوما والله راه هكا خديتهم طيبتهم كويس ديالتي. ان شاء الله غنمشي نشرب كويس ديالتي. اجي نوري لكم مطيشه راه بدات كتكبر البنات. شوف ما شاء الله. ها نتوما مطيشه تخرجوا. ها نتوما شوف سبحان الله. كيقولوا الطاليه لا ناتورا للطبيعه. زوينه الطبيعه سبحان الله. داكشي قدام الدار مازال شويه كتكبر وكتبقى تعطي في مطيشه تبارك الله كثيره. شوفوا الاخرى حتى هي واحد المطيشات صغيورين ها هما شوفوا. ايوا ها نتوما هذا جدي عليكم. تنبغي نشارك معكم يومياتي وصافي. كما كنقول لكم مرحبا بكم دائما.